السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ ديال السنة الأولى إعدادي، أهلا وسهلا ومرحبا. اليوم إن شاء الله نشوفو هاد الفرد في مادة علوم الحياة والأرض. نبداو على بركة الله. قبل ما نبداو فقط نذكركم أن هاد لو دوفوار بغيتو تيليشارجيوه راه نخلي لكم اللين فين تيليشارجيوه. بالنسبة للإكزيرسيس هو دي كيسيون ديكوني أسئلة متعلقة بالدرس، يعني كيسيون ديريكت، يعني كتشوف فاهم الدرس مراجعين الدرس مزيان راه تجاوبات لي أسئلة هادو ساهلين بزاف. الأولى قالك كوشي لا بون ريبوس، يعني دير علامة على الجواب الصحيح. هنا قالك لو رول دو لاباراي دو بيرليس، يعني لاباراي دو بيرليس هي واحد لاباراي اللي تخلينا نجبدو الكائنات اللي هما داخل التربة، يعني اكسترير لي زيتر فيفون دو سول، ماشي لي زيتر فيفون ديال الماء. اذا الاولى هي الصحيحه. بالنسبه للقشرح الثاني قالك لا سيلول انيمال اي لا سيلول فيجيتال اون لا ميم فورم او لي ميم كومبوزون. حنا عارفين بلا لا سيلول انيمال عندها واحد لا فورم ديالها، ولا سيلول فيجيتال تكون طويله لا شويه، ولكن بالنسبه لي كومبوزون هما لي ميم، يعني لو نوايو لو سيتوبلازم اي لا ممبران سيتوبلازميك. اذا الجواب الثاني هو الصحيح. ندوزو للسؤال اللي من بعد. قالك دوني دو زيكزامبل دو ميليو ناتشوريل، يعني نعطيو واحد جوج امثله ديال الاوساط الطبيعيه. جوج امثله اللي شفنا في الدرس هما لو ميليو تيرستر اي لو ميليو اكواتيك. هادو سون دي كيسيون دو كور. السؤال اللي من بعد قالك ريبوندر بار فري او فو او افيرماسيون سويفون، يعني هادو نقولو سوا فري سوا فو. هنا قالك لا فوري سي ان ميليو ناتورال تيرست، هذا فري سي ان ميليو تيرست سو ني با اكواتيك. من بعد لو كور d'être vivant unicellulaire se constitue d'une seule cellule، هذه هي aussi elle est vraie. unicellulaire يعني وحدة، يعني une seule cellule. بالنسبة للقشرة اللي بعد قالك les êtres vivants microscopiques sont invisibles à l'œil nu، هادي اللي هو صحيحة. هادي راه فري، علاش؟ حيت لي êtres vivants microscopiques يعني شي حاجة اللي هي الوحدة ديال الحجم ديالها صغير بزاف، ميكرو يعني كيتشاف غير لو ميكروسكوب. هنا سون انفيزيبل يعني غير مرئية بالعين المجردة، هادي راه فغي. بالنسبة اللي من بعد قالك باغمي لي كاركتيرستيك دي زيتر فيفون لاليمونطاسيون، هادي تا هي راه صحيحة. لي زيتر فيفون راهم كياكلو باش انهم يعيشو ويتكاثرو وداكشي الاخر، هادي تا هي راه صحيحة. السؤال اللي من بعد قالك كومبليتي لو تكست سويفون افيك سو كي كونفيان دي مو سويفون، يعني نكملو هاد لو تكست هذا اللي عطاونا بهاد لي مو اللي عطاونا هادو: ديوكسيد دو كربون، لو ديوكسيجين، ريسبير اي لو. هنا قالك لو كريكي بريليف لو، عطاونا نقاط، قالك دو من ايروجيت يعني كيلوح مثلا ولا كيخرج لو شي حاجة، دونك إل يعني اون فوا اصلا حنا ملي شتنا لي ريسبيرو كدا يجينا في بالنا لا ريسبيراسيون. حنا لا ريسبيراسيون التنفس شنو كنتنفسو لو ديوكسيجين، وشنو كنخرجو لازوت. وهاد لو كريكي سي ان انيمو اكواتيك يعني كيعيش في الماء، يعني الحيوانات اللي كتعيش في الماء هذاك الاكسجين من كياخدوه من المنيش، هما عندهم واحد الميكانيزم بوحدو باش انهم كيجدو داك الماء، كيجبدو لنا الاكسجين. اذا لو كريكي بريليف لوكسيجين، هيتنفس هو الاكسجين. منين ياخدو من الماء دو لو، اي روجيت لو ديوكسيد دو كربون، اي يخرج ديوكسيد الكربون. دونك يعني اذا راه كيتنفس بطبيعة الحال، راه كيتنفس حيت جميع الكائنات الحية راه كتنفس بانها تبقى عايشة. ندوزو ليكزيرسيس دو. ليكزيرسيس دو شوية فيه لو ريزونمون سيانتيفيك، يعني خصكم تفكروا شوية وديسكيتيو وتناقشوا، يعني تحلوا واحد الوثيقة. هنا الوثيقة اللي عطاونا واحد الواد ولا معرفتش، المهم سي ان ميليو اكواتيك. هذا كنشوفو الماء، كيجينا في بالنا ملي كنشوفو الماء سي ان ميليو اكواتيك.
من بعد قالك في لو طابلو قالك اكستري لي كومبوزون دو ميليو او كومبليتون لو طابلو، يعني هاد لو طابلو نعمرو انطلاقا من هاد الدوكيمون هذا. هنا عطاونا لي زانيمو، لي فيجيتو اي لي زيليمون نون فيفون. لي زيليمون فيفون هما الكائنات الحيه، فيهم الحيوانيه وفيهم النباتيه، وكاين لي زيليمون نون فيفون اللي ما كيعيشوش. هنايا في لي زانيمو شنو كنشوفو دي بواسون، السمك، كنشوفو هاد الطائر هذا اللي سميتو لو ايغون. يعني في لي زانيمو عندنا لو بواسون و لي ايغون. في لي فيجيتال شنو عندنا هاد لي بلونط اللي هما اكواتيك، يعني نباتات مائيه. اذا في لي بلون في لي فيجيتال عندنا لي بلونط اكواتيك. يبقى لينا لي زيليمون نون فيفون. لي زيليمون نون فيفون كاين الماء وكاين اوسي لو سول، هاد الرمله هادي ولا التربه، الرمله صافي. من بعد قال لك ديتيرميني لا ناتور دو سو ميليو، يعني هذا ملي كنشوفو الماء اوتوماتيكمون سي ان ميليو اكواتيك. من بعد قال لك ديتيرميني دو ميليو ناتوريل دون ليكيل اون تروف سي زيليمون، يعني قال لك عطيني، يعني عطيني واحد جوج امثله بحال هاد لو ميليو هذا اللي يعني نفس لو ميليو اكواتيك. مادام هو ميليو اكواتيك عطيني شي ميليو اخر اللي هو اكواتيك نقدروا نلقاو فيه مثلا هاد لي بواسون، هاد لي بلونش اكواتيك. اوتوماتيكمون غادي نفكروا مثلا في البحر اللي هو لوسيون، نقدروا نفكروا في اون ريفيير اللي هي النهر، نقدروا نفكروا في ان داياس، هذيك الدايا ولا مرجا ولا هذا. المهم اي ميليو اللي هو اكواتيك فيه الماء راه الجواب ديالو صحيح. ماشي بالضروره لوسيون ولا ريفيير، هادو سولمون دي بروبوزيسيون، يعني واحد الاقتراحات. تقدروا ديروا اي ميليو اللي هو فيه الماء اللي هو اكواتيك وصافي. هادشي اللي كاين، ومع السلامه ان شاء الله.